السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غاليات، حياكم الله. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله نقدم لكم ال pack ديال 300 درهم، نظرا من بين les packs اللي اكثر طلبا عندنا. غادي نوريكم ان شاء الله باذن الله الالوان اللي باقي متوفرين فيه. بالنسبة للعباءه كتجي simple بال foulard ديالها، بالتريكو ديالها، يعني 3 pièces. كتجي فيه العباءة بال tricot بال foulard بثمن 300 درهم فقط. بطبيعة الحال كاينين تنسيقات اخرين اللي غادي يناسبوا المحجبات، غيقدروا يديو معاهم فولار مزوق، والمنتقبات غيقدروا يديو معاها foulard simple. كيف ما كتشوفوا انا لابسه simple في simple، فيستحسن انه الاخوات المنتقبات ما يلبسوش المزوق. المزوق كيبقى المحجبات. بطبيعة الحال ما شاء الله تبارك الرحمن كاينين تنسيقات اللي مختلفين. تريكو ما شاء الله كيجي راقي في اللبسه ديالو، كيجي بالجياب، دافي وانيق، وال design ديالو كيف ما كتشاهدوا مختلف على les designs اللي كتلقاوهم رائجين في الاسواق. ان شاء الله باذن الله غادي نوريكم les couleurs disponibles في التريكو، وغنقترح عليكم باذن الله بعض التنسيقات. مرحبا بكم، خليكم معايا في هذا الفيديو. اذا بخصوص التنسيق الثاني اللي غنقترح عليكم هو التنسيق اللي كيجي درجات الكراميل، فيه tricot بال foulard simple بهذا الفولار هذا. طبعا بالنسبة للفولارات، اللي غادا تبغي فولار مزوق لها ذلك. ال pack البنات كيبقى بثمن 300 درهم. غتوريكم مريم واحد التنسيق اخر ان شاء الله في الكرونه. تفضلي مريم. كيجي ما شاء الله العباءة كرونه والتريكو كرونه. في حاله بغات الاخت فولار مزوق تقدر تختار هذا الفولار، بغات دير معاه سوا الكحل سوا فولار simple في الدرجة ديال الكرونه، مرحبا والف مرحبا. ان شاء الله باقيين غادي نوريكم تنسيقات غزالين في هذا ال pack ديال 300 درهم، ورجاء الكمية محدوده. اللي غادا تبغي شي لوين دير screenshot وتواصل معنا عبر احد هاد الارقام. وهذا ايضا من بين التنسيقات، جا في البيج، العباءة في البيج والفولار مزوق بدرجات مختلفه، مبهجه اللي جات ما شاء الله تبارك الرحمن كتنسيق راقي، اللهم بارك. البنات باقيين كيوجدوا لكم في التنسيقات ما شاء الله. المشاهدات ديالي غادي نوريكم تنسيقات اخرين. بالنسبة للعباءه متوفرة في بزاف ديال الالوان، غادا ندور الكاميرا وغنوريكم الالوان ديال العباءة غير من stock. وبالنسبة للتريكوات غادا نوريهم لكم ان شاء الله هكا. واللي غادا تبغي شي تنسيق تقول لي غير اللون ديال التريكو، غتختاري اللون ديال التريكو وغنوجدوا لك التنسيقات اللي غادي يناسبوك ان شاء الله. فكاين هذا، طبعا كاين هذا التنسيق هذا، تقدروا تختاروا معاه soit foulard simple في ال bleu ciel غيجي معاه زوين بزاف، soit foulard مزوق اللي يكونوا داخلين فيه هاد اللوينات درجات الازرق. فبالنسبه للالوان ديال العباءة هما هادو، باقي stock في هاد اللوينات هادو، ما شاء الله لوينات زوينين، بالاضافة للوين اللي وريتكم معلقين. اما بالنسبة للتريكو كاين الكراميل، كاين ال rose، كاين ال bleu ciel، كاين البيج، كاين الكراميل، كاين الاخضر، كاين ال gris، الاخضر الملكي. هادو هما اللوينات، بالاضافة البنات ال bleu nuit. ها هو ال bleu nuit ديالو كيفاش كيجي، ما شاء الله اللوينات كاملين زوينين، اللهم بارك.